السلام عليكم، شيء سلوم. اليوم جايكم من قناة ريال اللي هو OCMZ. ف بداية المقطع ما صورت لاني ضغطت زر التسجيل وما سجل، ما ادري وش جاه، حسبت انه مسجل وفجأة اكتشفت اني بعد ما اخذت هذا انه ما سجل، فما ادري فهمت ولا لا. هذا ال map اقسم بالله كئيب كئيب، شفت كيف؟ 3 FPS، 4 4 5، مع جهازي يعني كويس، ما ادري ايش ما هو الخايس ذا. زبدة ما ادري وين اروح الحين، وين اروح وين اروح وين اروح. ننزل عند الشجر، روح كذا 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 كذا، ماخوذ. okay okay okay، دورة السات كويسة، ما اظن فيها اصلا. كم باقي؟ دقيقة، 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 دقيقتين. okay لقينا دروع كويسة لكن ما لقينا سنارة ذي الاشياء. خلينا نروح سوان وناخذ نعيم من الله خير. Okay كذا باقي 20 ثانية، 20 ثانية، 20 ثانية. سريع سريع سريع. Okay 1 2 3. اقسم بالله تطول ذي 30 ثانية. Okay سوي food. شفت ال lag؟ طيب ما افتح chest. كان اخذ ال boot. Okay ما معنا الا حبة iron، هذا اللي ناكبنا. ف yep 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 yep، باقي كم ثانية؟ يلا 3 2 1 جو. يا يمه دمجتني يا اخوي. داري انه noob او انا noob، لكن ابغى اسوي كذا، انا ابغى اسوي ستريفات بال bow. سري سري لك سري لك. Okay سنارة، سيف stone، bow، اكل الى بكرة. ف okay نسوي كذا. اوه كفو كفو كفو. سوي crafting، حبتين iron، stick، سيف iron. Okay خلينا نحط هنا. والله اتوقع اني بنكب عشان اخذها. Channel switched. Okay فكونا. طعم الحشرة. Okay احشر ذا بعد. ذبحت واحد الظاهر، والله شكلي ذبحت واحد. وعطى كذا وعط هذا كذا. كذا كذا. ايش معه ايش معه ايش معه بسرعة. في حبتين iron. Okay. Okay تم الذبيح too easy. والله هم لقلق بعد. Okay لحظة، ما في الا ضدي اثنين. ف ايش اللاق اللي عليه؟ Okay باقي واحد، باقي واحد، باقي واحد، باقي واحد. جا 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 جا. قزيتك من بعيد. والضرب اللي عليه ذا لا يا شيخ، والله غبنا، والله غبنا. ال game قادح قادح مرة بعد. الاخير مسوي انا اللي بنحاش انا يا اخي، خربتها قسم بالله خربتها. يا الله زبدة. بس هذا كان عندي اليوم، كان مكسلوم. اتمنى مقطع عجبكم، لا تنسوا like وفضل subscribe، ويلا اشوفكم على خير.